اثبت عندك يا ابو كارلو، انا لفيت عليك كتير وعرفت ان انت هنا. ايه يا ابني عبيط؟ اثبت عندك يا حناوي. يا عم يا عم المكان كله بلاغي. يلا يا عم يلا يا عم من هنا. انت ايه؟ انت عبيط ولا ايه؟ يا كابتن مصطفى يلا يا عم. انا اسف والله ما